الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، لله الحمد والمن. قد انتهينا من المرحلة الأولى من دروس أصول الإفتاء وآدابه، وها نحن الآن بصدد مرحلة الثانية، ألا وهي تلخيص قواعد رسم المفتي على مذهب الحنفية. الأصل الأول شروط المفتي. لا يجوز الإفتاء لمن لم يتعلم الفقه لدي أساتذة مهرة، وإنما طالع الكتب الفقهية بنفسه. كما لا يجوز الإفتاء لكل من تعلم الفقه لدي الأساتذة حتى تحصل له ملكة يعرف بها أصول الأحكام وقواعدها وعللها، ويميز الكتب المعتبرة من غيرها. فالأصل الأول من يجوز له الإفتاء ومن لا يجوز له الإفتاء. ما هي شروط المفتي؟ فالعالم الذي قد تعلم الفقه على أساتذة مهرة لكنه لم تحصل له ملكة مهارة أو قدرة على الفقه يعرف بها أصول الأحكام وقواعدها وعللها ويميز الكتب المعتبرة من غيرها، فهذا الشخص لا يجوز له الإفتاء. وقال الشيخ الإسلام حفظه الله تعالى، وهذه المسألة ذكرها ابن عابدين رحمه الله تعالى ناقلا عن فتاوى العلامة ابن حجر الحيتمي رحمه الله، وما ذكره رحمه الله تعالى يرجع إلى شروط أهلية المفتي، وقد بسطها الفقهاء في كتبهم. يتلخص منها أن المفتي يشترط فيه البلوغ الأول، والعقل الثاني، والعلم الثالث، والتجربة الرابع، والعدالة الخامس، وثقة العلماء به السادس. ونذكر فيما يلي بعض التفاصيل لهذه الشروط الستة. فمن شروط المفتي، من شروط الإفتاء، البلوغ والعقل والعلم والتجربة والعدالة وثقة العلماء به. أما العقل والبلوغ فهما من الصفات العامة التي لا بد من وجودهما لصحة أي تصرف ذي شأن، هذا عام. ولا تشترط الذكورة والحرية للإفتاء، ومن هنا قد اندفع أو دفع مقدر ما قيل هل يجوز الإفتاء للمرأة أم لا، فلا تشترط الذكورة والحرية للإفتاء، نص عليه الفقهاء، ولذلك جاز الإفتاء للمرأة والعبد إن توافرت فيهم الشروط الأخرى. قال ابن الصلاح رحمه الله تعالى: ولا يشترط في المفتي الحرية والذكورة، كما في الراوي. في الراوي أيضا لا يشترط الحرية والذكورة، وينبغي أن يكون كالراوي أيضا في أنه لا تؤثر فيه القرابة والعداوة وجر النفع ودفع الضرر، لأن المفتي في حكم من يخبر عن الشرع بما لا اختصاص له بشخص،
وكان في ذلك كالراوي الذي يروي الأحاديث الآثار لا كالشاهد، وفتواه لا يرتبط بها إلزام بخلاف القاضي. هذا ما قد سبق الفرق بين القاضي والمفتي. أما الشرط الثاني العلم، فلقول الله سبحانه وتعالى: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولقول رسول الكريم صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العبادة، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. ولقوله صلى الله عليه وسلم: من أفتي بغير علم كان إثمه على من أفتاه. فيقول الشيخ الإسلام حفظه الله على أن اشتراط العلم للفتيا أمر بديهي لا يحتاج إلى كثير تدليل. العلم للفتيا أمر بديهي، ولكن ما هي الدرجة المطلوبة من العلم حتى يتأهل المرء للإفتاء؟ هذا هو السؤال المهم جدا. ما هي الدرجة المطلوبة من العلم حتى يتأهل المرء للإفتاء؟ فيه كلام طويل للأصوليين، وقد اشترط المتقدمون أن يكون المفتي مجتهدا. هذا كلام المتقدمين. فذكر جمع من الفقهاء أن من شروط المفتي أن يكون مجتهدا، فلا يجوز لمقلد أن يفتي غيره، وإنما يجوز له العمل لنفسه بالتقليد فقط. فقد ذكر الحافظ ابن الصلاح عن الإمام الحليمي إمام الشافعيين بما وراء النهر، والقاضي أبي المحاسن الروياني رحمهم الله صاحب بحر المذهب، وغيرهما رحمهم الله تعالى، أنه لا يجوز للمقلد أن يفتي بما هو مقلد فيه. لا يجوز للمقلد أن يفتي بما هو مقلد فيه. ثم توسع الفقهاء في ذلك نظرا لحاجة الزمان وندرة المجتهدين أو فقدانهم. هذا يعني المتأخرون قد أجازوا بالفتوى لغير المجتهد أيضا، فأجازوا الفتوى لغير مجتهد على طريق التخريج على مذهب مجتهد. لكن ما هي طريقة الإفتاء لغير المجتهد؟ وما هي الخطوات التي يخطوها غير المجتهد في الإفتاء؟ فيقول على طريق التخريج على مذهب مجتهد. وذكر الشيخ أبو محمد الجويني في شرحه لرسالة الشافعية عن الشيخ أبي بكر القفال المروزي رحمه الله أنه يجوز لمن حفظ مذهب صاحب مذهب ونصوصه أن يفتي به، وإن لم يكن عارفا بغوامضه وحقائقه. هذا عنده. لكن خالفه الشيخ أبو محمد، والشيخ أبو محمد ماذا يقول؟ يقول لا يجوز أن يفتي بمذهب غيره إذا لم يكن متبحرا فيه عالما بغوامضه وحقائقه، كما لا يجوز للعامي الذي جمع فتاوى المفتيين أن يفتي بها، وإذا كان متبحرا بها جاز أن يفتي بها. هذا هو الخلاف بين الإمامين الجليلين في طريقة الإفتاء. وكذلك حكى
حكى ابن القيم رحمه الله تعالى الخلاف، ثم رجح أنه يجوز الإفتاء لغير المجتهد عند الحاجة وعدم العالم المجتهد.